مساء الخير البنات، ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم في اول فيديو لينا في لاشين ديالنا اللي فتحناها. ان شاء الله نكون نفيدكم وتستفادوا من الخبره ديالي، باسكو انا عندي 4 دراري. عندي بنتي ان شاء الله راني ناويه نزوجها ان شاء الله الا كتب ربي. انا بدينا نجهزوا وبدينا في المشتريات، ونظرا اني دخلت بزاف لي جروب تاع البنات في الفيسبوك، ما نكذبش عليكم، كاين حاجات ما تحتاجوهمش راكم تشرو فيهم، وكاين حاجات ما عجبونيش، ما نكذبوش على بعضنا. كاين حاجات قيمتهم غاليه وهما ما تحتاجوهمش بالطول، وكاين حاجات قيمتهم رخيصه وتحتاجوهم. لهذا انا قررت انه نوريكم شويه من الخبره ديالي في تجهيز العرايس. نبداو مع بنتي ان شاء الله، وان شاء الله مره الفوق واش خصكم اكتبوا لي في لي كومونتير، وانا ندير لكم لي فيديو على حساب ما تحتاجوا. بسم الله نبداو. نروحوا للفراش، حنبداو اليوم ان شاء الله بدايه اوليه بالفراش اللي شريته لبنتي، ومن بعد نكتب لكم في صندوق الوصف يعني الحوانت ولي ماغازان اللي تقدروا تصيبوا فيهم هادو المنتجات بسعر رخيص. ان شاء الله بربي يقدرني ربي ان شاء الله ونفرح كامل البنات. بسم الله تكلنا على ربي. هذه كوفرتور هاي باينه تاع العرايس، ماشي تاع كل يوم. شوفوا كيفاش تجي دايره، فيها لا دونتيل، لا كولور تكون كلير. اذا بكم البنات هذا يحسب بالذوق ديالكم، بصح هي تجي فيها اصلا لي كولور كلير. فيها هذه لا كولور سومو، فيها بلون كاسي، وفيها لا كولور باج. هادو يجوا معاها مخايد. شوفوا هذا لو درا، هاو لو درا دو ماتلا، يعني حاجه بطبع. فيها زوج مخايد تقدري ديريهم تاع كل يوم، ومخايد زوج تاع شباح. بصح انا ننصحكم، انا واش راح ندير لبنتي، راك تشوفوا هذا لو غالون هذا انا نحيه ونعاود هادو ساتيني لا ميم كولور تكون في الصومو باش يجوا بلو شيك. ونخلي هادو تاع كل يوم، معليش تستعملهم الكل يوم. هي اصلا هذه الكوفرتور ماشي تاع الاستعمال، هذه تاع الشباح. هادو العرايس اللي حيروحوا في الشتاء يقدروا يفهموني واش راني حابه نقصد. هادو يكونوا تاع شباح، ولا بالطول ان شاء الله يكون عندها بيبي زياده ولا تقدر تفرشها في البنك ديالها. هاي تجي عندها لومبالاج ديالها شباب، يعني ما تخسريش لي زومبالاج تاع الكوفرتور ديالك باش يقعدوا على حالهم. هذه الاولى. الكوفرتور الثانيه هذه اللي تكون تاع كل يوم، يعني تقدري تطيبيها ان شاء الله تفرشيها بالصحه والراحه. هاي هذه بارفومي، كاينين كامل متوفره كامل في الاسواق، فيها لي كولور شابين. انا بنتي لا غالب تحب غير لا كولور غوز، لي كولور كلير، يسمى اضطريت ان نشري غير هادو لي كولور اللي تحبهم هي، وكل وحده والذوق ديالها. هادي شوف جايه ثقيله، جايه بارفومي، شوفي كاليتي شابه. انا ما نكذبش عليكم شريتها في هذاك الوقت شويه غاليه، مي دوكا راهم لو ماكسيموم ديالهم راهم طاحوا كامل، راهم لي بري تاعهم اون با. نقدر نقول لكم لي ماغازان اللي راهم يتباعوا فيهم، كاين ماغازان جهه الغرب جهه تلمسان حنايا، كاين حانوت السولد للافرشه المغربيه، بعد نخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. كاين نوتخ ماغازان من جهه البليده واسمه وزاره العرايس، ثاني تلقاو عنده بزاف منتجات في متناول الجميع. انا عارفه واش راني نقصد، يعني العروسه اللي يدفعوا لها ما بين 15 و 20 تقدر دير جهاز توب.
نهضروا على العروسه اللي يدفعوا لها بين، يعني المهر ديالها يكون بين 15 يعني حتى ل20 راهم هكذا، هذا هو المتوسط راهو يدور في المجتمع الجزائري. تقدر دير جهاز ودير فراش بالطبع والشان وحاجه ما تخصها ان شاء الله بربي، يعني يكون في مقدورها تدي حاجات كيما حبتهم هي واللي تحتاجهم في اليوميات. هذه كوفرتور شويه خشينه، انا نفهم فيكم، يعني ثقيله في الميزان، يعني دفي. قعدت انا مازال ما شريتهاش لبنتي، مي قعدت نوتخ كوفرتور تكون في الخفيفه كيما انا راهم شفناهم في الاسواق، هذوك اللي يجوا تاع لي كور، كان يجوا تاع الحجره، راهم يديروا اونتر 180 حتى 200 لو ماكسيموم. زدت لها وحده ما شريتهاش هكاك وصاي. دوك نوري لكم ندخلوا لي كوات اي لي بوتي. هذه كوات ولا بوتي، كل واحد كيفاش يقولها، صح انا نقولها كوات. كوات جو كوفولي، بصح هي كوات بور موا سي اون كوات. شوف الكاليتي تاعها في الخشين، جاي منها شاند شيب، منها في القطيفه. لا كولور تاعها رايحه في الغوز بيبي كما قلت لكم، انا بنتي حبت كلش غوز. هذه دفي تو، فيها زوج مخايد هاهم من هذه النوعيه، يعني من الكبار، تقدري ترقدي فيهم نورمال، تقدري تفرشيها، يعني كتنوضي الصباح تفرشيها، تحتاجيش تزيدي ديري ان كوفولي من كاليتي الشباب وماشي غاليه كما قلت لكم، يعني اي وحده تقدر تشريها. هذه شريتها 4000 يعني 400,000. نشوفوا تاني هذا البوتي في لو غري، يشبه الاخر بصح هذا شويه خفيف عليه، تاع خريفه تاع ربيعه، يقدر يكون عندها دارها دافيه، تقدر حتى تغطى به في الشتاء. شوفوا منا جايف كاليتي تاعو مقطنه، شوند الشيب تاني، ومنا في القطيفه تاني فيه زوج مخايد، هاهم مخايد ديالو، هاهم كيما الاخرين. اسمها باش ما ديريش بزاف المخايد، اسمها الكيل واحد مع الاخرين. دوك نفهمكم حاجه البنات، انا على خيرت قلت لكم بنتي دات كلش لا كولور غوز وهذه غريز. دوك نفهمك، لو غوز يمشي مع لو غري، سي سا، سي بور سا انا دوكا هي راهي تيماجيني في لا شامبر ديالها كيفاش حتكون، حيكون فراشها ما بين الغاز والغري، يسمى ما ندخلوش بزاف لي كولور. الطابي حتكون غاز، الفراش الاخرى غري، بين غري وغاز، يسمى نديرو ميلونج. ما تحيريش في لي ستار تو كي يكونوا غاز ولا غري يمشوا معاهم لي دو، ماشي حنكثروا بزاف لي كولور. وشنو انا كنت من قبل شريت لها كوفولي بلون، سي با بروبليم تاني يمشي معاهم لو بلون. ما تدخليش بزاف لي كولور، ما تغنشقيش روحك وما تكثريش لي كولور ومن بعد ما تلقايش واش تماريي كي تجي تزوجي. سي بور سا ننصحكم الا درتي لو روج ديري لو روج افيك لو بلون، ولا دخلي معاه في سانوار. الا شريتي لي كول، انا جو بريفير العرايس يدو لو غاز، يدو لو غاز ولا لو بيج، ما تكثروش عليكم لي كولور باش ما تكثرش شمبرتكم ما تبانش مغنشقه وتبان ملتي كولور، بعد ما تصايبيش كيفاش تفرشيها. ان شاء الله تكونوا فهمتوا واش راني حابه نقصد. انا دوكا كي حنا مازال ما شريتلاش لي تابي، بصح نشريها تابي في الغاز، وممكن بالك ندير لها دي سوندولي اخرى اخرى بالك في لا كولور الغري، هكذا تقدر تماغيي بيناتهم، ما تخرجش بزاف على ما تديش يعني فراشها ما يديش بلاصه بزاف، يكونوا كامل كيف كيف الغاز مع لو غري. فهمتوني؟ انا مازال لها كوات نشريها لها تاني افلوري غري بالغاز وحده اخرى. وقلت لكم كوفرتور هذيك اليوم يديروا كل واحد كيفاش يبيع فيهم 180 كاين حتى ل 200. هذا مكان ما نزيدش الفراش، هذا واش راح تزيد تدي. كي نولو نطلعوا لو توتال تاع لو بخي رانا بين مليون مليون و200 وما لحقناش جاب لي ربي لهذاك البخي، باسكو هذيك الكوفرتور كاع شويه مازالت غاليه، راهي دير بين 800 700 كل واحد كيفاش راهو يبيع فيها. هذيك اللي حكيت لكم عليها الاولى اللي راهي بلا دونتيل، الاخرين راهي هذيك فهمتكم هاي 400 وهذه 300 350 كل واحد كيفاش يبيعها. الكوفرتور اللي قلت لكم عليها دير 200,000 لو ماكسيموم ديالها. لا كواد
350 اللي مازال ما شريتهاش. لا بروشين فوا ان شاء الله كي نشريها نزيد نوريها لكم. طلعوا الكالكول فاش رانا ندورو. اللي درتو لها لا كولور غوز شغل بوا د غوز ان بو بوا د غوز حطي غوز اكتر. هاك كيفاش يجي داير. شوفوا لا فوتو فيه دو كوسان في السامبل. فيه هادو لي كوسان كاين في زوج في السامبل وزوج راكم تشوفوا فيهم بلا دونتي ولا لا كيل بيغ هادي سي با. المهم لو غالون هذا وهذه القلبه تاع الكوفرولي ها هي كيما راكم تشوفوا فيها نفس لي ديتاي راكم تشوفوا فيهم في لا فوتو هما نفسهم اللي راهم في الكوفرولي، يعني صوره طبق الاصل. ها هم كلي كوسان من تحت راكم تشوفوا فيهم ها هم كيف هذا الكوفرولي اللي درتو لها في لو غاز. اسعار راكم تعرفوهم هادو نورمالمون شحال راهم يديروا، ماشي يعني غاليين كيما راكم تتخيلوا فيهم. قلت لكم في صندوق الوصف لي ماغازان اللي تلقاو فيهم لي بري موان شير. كاين في جهه الغرب حانوت، وكاين في الشرق، وكاين جهه الوسط في جهه البليده والجي. كاين بزاف لي ماغازان. انا نوفر لكم ان شاء الله كامل هادو لي ماغازان يبيعوا موان شير باش العرايس ما يديبلاسيوش بزاف باش يشريو فرش ديالهم ويكون حاجه بالطبع هما وشان ان شاء الله بربي. كاين تاني كوفرولي واحد اخر كنت شريته لها، انا ما كنتش ناويه نشريه لها في الاول باسكو ما كنتش عارفه بلي حندير لها غير لا كولور غوز، وكنت ديجا شريته يعني كي تستفادوا من حد تبدل لي كولور. هذا جاي ان بلون كاسي بلو باج وفيه لي ديتاي بالدوري، يعني تاني حاجه شابه. شوفوا فيه هذه لا فلور تخبزت كامل كان مخبي. شوفوا فيه لا دونتيل جاي مطلاسي، يعني راهو تري على مود. شوفوا زوج مخايد كبار هاهم نوريكم. هذه جوتي تجي في الوسط، ها هي نبدا لا دوزيام. شوفوا كيفاش يجي داير. هنا تشوفوا جاي في الكبير. هاهم شوفوا لي ديتاي ديالو. هذيك لا فلور اللي كانت في المخده في الكوسان. شوفوا هذه جايه من التحت، يجوا من التحت ها هيك. ما نقدرش نحلو كامل باش نفتحو. شوفي لا دونتيل ديالو. هاك لا فلور الكوتي الاخر يجي من الفوق كامل لا دونتيل ومن التحت مطلاسي، يعني حاجه شابه هامه وشباب وتقدري تستغليه. فرشي به البنك ديالك. يعني العرايس اللي يحبوا يديروا هذه لا كولور ماذا بيكم تكون لا كوفرتور ديالكم تكون تاني تروح فيها هذه لا كولور في الباج باش ما نبعدوش بزاف وما نكثروش لي كولور كما قلت لكم قبيل. فهمتوني؟ هذه هي مشترياتي لهذه الخطره اللي شريتهم لبنتي. ان شاء الله العرايس كامل يديروا كيما هكا وان شاء الله يديروا مكتب. المهم انا نوري لكم الحاجات اللي تحتاجوهم والحاجات اللي ما تحتاجوهمش. لا بروشين فوا ان شاء الله نوري لكم لي دغا واليوس اللي مازال ما شريتهمش بوغ لانستون مي راني ناويه نشريهم لها. وكاين هذوك الرميات لي بلاد مازال ما شريتهمش، ما نشريش بزاف، نشري وحده ولا زوج. الا عجبكم الستيل تاع لو فيديو هذا خلوا لي في لي كومونتير باش نزيد نكمل نوري لكم. وان شاء الله المره الجايه نزيدو نوريكم عفسات ما اكثر ان شاء الله، ونوريكم